محافظة ديالى لها، وهي خاصرة العراق، لها موقع جغرافي مهم، وأمنيا تعتبر للجمهورية الإسلامية الإيرانية من أول محطات الأمن القومي الإيراني. وجود النفوذ الإيراني في هذه المحافظات ومحاولة تغيير ديمغرافية ديالى ليس بالبعيد. من بعد 2003 حاولت إيران أن تغير ديمغرافية عدة محافظات، ومن ضمنها محافظة ديالى، لعدة عوامل. أولا تعتبر يعني ممر استراتيجي لوصولها ودعمها لأذرعها في داخل العراق. أيضا تعتبر مفتاح لطريقها البري لدعمها الاستراتيجي لسوريا ولبنان، أيضا وصولها البحر الأبيض المتوسط.